السلام عليكم. هذا الموضوع بغيت نهضر فيه. انا كنت اول واحد اللي قال لكم بان العمدات ديال هولندا كانوا خوفانين من الماتش ديال المغرب ومنعوا بزاف ديال الحوايج اللي كانوا غادي يكونوا على برا وكل شيء. انا اول واحد كنت خرجت قلت لكم وقلت لكم بان الدراري ديالنا غيشرشخوا الدنيا، سواء غلب المغرب او لا خسر. لكن الحمد لله ما وقع والو من داك الشيء هذاك اخوتي، وهذا بالاخص لخوتي اللي في المغرب، لان اذا شفتوا ديك الفيديوهات ديال البوليس كانوا كيضربوا ديك الدراري مغاربه، شي حاجة بحال هيدا، فخذ على اعتبار بلي ان داك الشيء كامل وقع في حي واحد كيعيطوا له شخلدرفايك. هذاك هو اللي وقعت فيه في دين هاغ كنظن، لان دائما تما كيتجمعوا الدراري وكيقلبوا على الشغب، يعني حتى تما كيتجمعوا، ما كيجيوش غير من ديك شخلدرفايك، يعني ماشي من ديك الحومه، كيجيو حتى من حوامي اخرين غير باش ينبشوا الدنيا. اوكي، لكن امستردام ما وقع فيها والو، اوتريخت ما وقع فيها والو، وامسفورت المدينة اللي كنسكن فيها انا ما وقع والو. وهذا راجع من واحد الحاجة عملوها العمدة هذا العام وشاركوا فيها البوليس ديالهم اللي من اصول مغربيه، خدموا. وشنو طافوا معاهم هذه الخطرة هذه؟ طافوا معاهم الوالدين ديك الاحياء هذيك، يعني كانت الشرطة لابسه ديك القميص ديالهم الصفار اللي كما شفتوهم، وكانوا حتى الوالدين لابسين تقريبا نفس اللباس، وما عندهمش الامن هنا من الله، عندهم الوالدين، de ouders. هادوك نزلوا حتى هما في ديك الاحياء ديالو، كل حي عنده الناس ديالو، وعاد شي coaching، كاين شي مدربين ديال الشباب اللي كيكونوا في الاحياء، حتى هادوك شاركوهم، وهادوك اللي ما خلاوش كما كتقول الفوضى تنوض، ما خلاوهاش. يعني الناس خرجت، الناس احتفلت، وكل واحد مشى في حاله لدارو. يعني كانت واحد الفرحة كبيرة عند المغاربة والهولنديين. كما قلت لكم في الفيديو اللي قبل، يعني الجمهور الهولندي ماشي هو الجمهور ديال الفرق ديالو، الجمهور الهولندي في حاله فحال المغرب، حاله فحال المغرب. يعني ملي كيجي كاس العالم او لا حنا عاوتاني كاس افريقيا، الجمهور ديال المغرب ماشي هو الجمهور ديال الرجاء او الوداد او الجيش، هذاك عنده جمهور ديالو، والجمهور ديال المنتخب ديالنا حنايا بوحدو، فيه النساء، فيه الرجال، فيه الصغارين، فيه كل شيء. هذاك حتى هما هنايا. يعني ملي خسرت هولندا، اقسم بالله ما كاينش اللي شافني وما باركليش الغول وقال لي بلي ان راه نتوما كتستاهلوا الغول. حنا ما كناش، ما جيناش، ما كاينش هولندي اللي.